ما بدنا ولا غلطها. قافلة 10 دقايق وبتكون هون. بدي بس يشوفوكن زلزل الأرض من تحتهم. ولا رصاصة بدها تطلع مخازنكم على الفاضي. ها؟ أمرك معلم. بدنا نكسر عظمهم كسر. شباب نجهز، قافلة وصلت. وسيم نزلوه. طاحوا على الكلاب كلها على الارض. هاتوا السيارات وعبونا الكلاب كلهم. يلا! شو يا مجد؟ كمينك جاب نتيجة؟ مثل ما وعدتك، القافلة كلها وصارت بين ايدينا. ممتاز، الباقي بتعرفه. طبعا يا كبير. زلمة يا مجد، زلمة. يخلينا اياك ويديم عزك. البضاعة صارت بالأرض وخسارتنا بالملايين. مو هيك جاي تقلي أستاذ مناف؟ يا عمي أنا شو فيني أعمل؟ أنت اللي فتحت الجبهة مع الحكم. الحكم ما عنده بضاعة على الأرض، عنده ورق، عنده ذهب وعملة صعبة بيقدر يخبيهم وين ما كان. نحن اللي عندنا بضاعة على الأرض، ومشان هيك الغلبة رح تكون لإله. شو عليه؟ علي وعلى أعدائي لكان.